أنا ليش كل ما اقعد ويا جماعتي واسكر ويبوقوني؟ هاي لو صاحي والله ما يقدرولي. هذا اليوم اعتقد هذول راح يساعدوني ويجيبوا لي فلوسي. خلنا اروح لهم. موسى، يعني شو ماكو واحد منا قطه قاعد اليوم شرب، منين يطلع؟ وانا مقلب وانا حافي. انت جاي تحكي وانا فقر، لك اضرب منك. جت بعد الصيدلة، جت مع موسى بابا شلون يتمشى هذا جاك. هو شنو؟ وينه بوده؟ وينه؟ السلام عليكم. لك شنو السلام عليكم؟ شنو وقعت البطل؟ لك تعال. ايه، وشنو احنا هنا تسلم وتوقع البطل؟ والله انا ما ادري، دخلت ووقع، شو اسوي لي؟ تعال يا معود، لا توقع انت مره، لا اخذت البطل وقع. تعال تعال قد يمي، تعال. عوفه عوفه خي ولدي عوفه، وين قاعد هذا؟